معليش دقيقة، اسمح لي s'il vous plaît. عندك les unités؟ لا لا. Parce que خليت تليفوني في طوموبيل تاع ماما وراحت. تعيش، اسمح لي خويا، معليش دقيقة s'il vous plaît. عندك les unités؟ نعيط لتليفوني parce que نسيتو في تليفون في طوموبيل تاع ماما وماما راحت. انا ماشي منا و en plus قوات الشتاء، ما نقدرش نقعد. معليش، خذي راحتك. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. S'il vous plaît خويا، تدخل هنايا، ما تعرفش كامل وين جايين les pompiers ولا؟ قالوا لي بين les bâtiments. C'est bon اختي، c'est bon. Pardon؟ التليفون. واش من تليفون؟ Unité، لا لا، سكتيني، قلت لي. لا لا، ما عطيتك. كيفاش؟ Donc عطيتك unité. لا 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 لا، ça va pas خويا، وين عطيتني unité؟ Ça va pas هذيك. Mais ça va pas، عطيتني unité انت وندومونديك انت. انا دومونديني انا، donc مش مليح اللي ندير فيكم الخير نتوما. خويا مهبول. كيف مهبول؟ عقلي. اجبد اجبد روحك عليك. ايه، تليفون. ايه، نعطيك يدك. تليفون. خويا. واش اخويا؟ روح، ما تبقايش ندور عليك الناس. دوري الناس، راني نكذب. Mais ça va pas خويا، مهبول. Ça va pas، تليفون. روح، اي اي. شنو ايه؟ هكا يدك. Mais ça va pas، اي. يدك. اي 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 اي، عيب عيب تقلب sac تاع مدام. قلب. اصبر دوك انا نوري لك، اصبر. لا، نحي يدك تاعك هذا. تاعي. اعطيني تليفون يا خويا، ما تبقايش ندور عليك الناس. Mais ça va pas. التليفون وكتقولي لي mais ça va pas. عطيتني تليفون. اه. واش عطيتني تليفون خويا؟ Donc عطيتك unité. روح خويا، روح خويا، روح، دوك يجوز بابا. واحد بابا. نحي يدك، إيه؟ ايوا. نحي يدك. وش بيك خويا؟ انا حنسرقك حنسرقك. ايه، تسرقيني. روح خويا. سراقه. خويا وجوز بابا دوك يشوفك انا يدير. اعطينا التليفون. روح الله يهديك. ايه، نهضر بالعربيه. ما انا اللي نهضر بالعربيه. آه، روح خويا، معليش دقيقه، اروح تعيش خويا. يقول لي بزاف تاخذ تليفون. التليفون السراقه. ما تنسنيش خويا، حبيبي ضربني خويا، ما ديتوش تليفون، ça va pas. يقول لي صيفط لي تليفون. عطيتنا تليفون، قلت انا ماشي مع التليفون، قلت لها ماما تليفون كوندور. كيفاش داير هذيك كوندور؟ خويا تعيش، ما على باليش شنو تليفون، انا تليفوني سامسونج. دوكا صاحبي عندها 2 دقايق طلعت منها، قلت عطيني. يا خويا كان يتبلى، انا نقول كيفاش هذه طفل، انا طفله نسرق لك تليفون وانت يا بهلول. سرقي تليفون. انت جاي تدور التليفون. لا خويا حبيبي ضربني خويا. الضربة ترباحي معايا. ايه، نضرب طفله كيف التليفون يا خويا؟ ورا التليفون تاعو. عباك نضربك normal. ضربيني، راك تشوف. Normal ندير كاراتي، غير روح نماساكريك هنا، غير روح. عطيني التليفون. Mais ça va pas. كيف التليفون؟ لا يدك. Mais ça va pas خويا، مهبول. صار. يسنى يسنى ناسي خويا، caméra cachée. اروح اروح، هات التليفون. Caméra cachée. Caméra cachée خويا، عيبي. طارقه. هذا تليفون برا. جرى طاح. هاك تيجي تضرب، هاي واحدة أخرى خويا، ما من تحت ما في caméra cachée. هاي لي كسرت لي يدي، واش من désolé ياك. الله غالب، المسكين كبير، ما غادي تحت تجيري لا. علاه تبكي مريم؟ ضربها مسكينه واحد. علاه ضربها؟ دات له التليفون، عاود لها يدها ما تخمسش. وين شوف يدك، وين نشوف؟ والله غير راهي حمراء يدها. خلفناها له، خبشتو. خلاص.